اليوم ليس يوماً عادياً في تاريخ الطقس الأمريكي. اليوم 30 من يناير، اليوم الذي وصفته مراكز الأرصاد بأنه النقطة السوداء داخل قلب العاصفة، اليوم الأصعب منذ بداية العاصفة الثلجية التي اجتاحت الولايات المتحدة، يوم تحولت فيه الثلوج من ظاهرة طبيعية إلى قوة قاتلة، ومن منظر أبيض هادئ إلى سلاح تجميد جماعي. يوم استيقظت فيه مدن كاملة لتكتشف أن الحياة نفسها توقفت فجأة تحت الصقيع. منذ الساعات الأولى بدأت المؤشرات الأخطر تظهر، درجات حرارة تهبط إلى مستويات غير مسبوقة، رياح قطبية تضرب بعنف، وثلوج كثيفة لا تتوقف عن التساقط، وكأن السماء قررت أن تغلق أبوابها على الأرض. في هذا اليوم تحديداً لم تعد العاصفة مجرد توقعات، بل أصبحت واقعاً مميتاً تعيشه أمريكا لحظة بلحظة. في الشوارع المشهد يفوق الخيال، سيارات متوقفة بلا سائقين، مركبات تنزلق وحدها فوق الطرق المتجمدة، تصطدم بالأرصفة، بالمباني، بسيارات أخرى، مسببة سلسلة من الحوادث العشوائية التي لا يمكن السيطرة عليها. الطرق السريعة تحولت إلى مصائد جليدية، والجسور أصبحت مناطق خطر مطلق، حيث يكفي خطأ بسيط لتتحول السيارة إلى كتلة معدنية منزلقة بلا أي تحكم. لكن الأخطر ليس الحديد بل البشر. في هذا اليوم سجلت السلطات الأمريكية حالات صادمة لسكان تجمدوا حرفياً داخل منازلهم أو سياراتهم، أشخاص فقدوا التدفئة لساعات طويلة ثم عثر عليهم بلا حرك، وقد غطى الجليد أطرافهم وتوقفت أجسادهم عن المقاومة. العاصفة لم تمنح الجميع فرصة للنجاة، خاصة كبار السن والمشردين وسكان المناطق النائية الذين انقطعت عنهم الكهرباء والاتصالات بالكامل. الثلوج لا تزال تتساقط بلا توقف، تغطي كل شيء، تخنق الشوارع، تعزل الأحياء، وتحول المدن إلى جزر بيضاء معزولة. فرق الطوارئ تعاني للوصول إلى البلاغات، سيارات الإسعاف نفسها علقت في الثلوج، وفرق الإنقاذ تضطر أحياناً إلى السير على الأقدام وسط الرياح المتجمدة في سباق يائس مع الزمن. ولا يقتصر المشهد المأساوي على البشر فقط، الحيوانات أيضاً تدفع الثمن. في عدة ولايات أمريكية وثقت كاميرات مواطنين مشاهد صادمة لحيوانات أليفة ونباتات برية وقد تجمدت في أماكنها، طيور سقطت من السماء بعدما شلت أجنحتها من البرد القارس، حيوانات شاردة تحولت إلى تماثيل ثلجية على الأرصفة، ومزارع كاملة فقدت ماشيتها بسبب درجات الحرارة القاتلة. الطبيعة نفسها بدت عاجزة أمام هذه الموجة القطبية العنيفة. انقطاع الكهرباء كانت ضربة الأقصى. ملايين الأمريكيين دخلوا هذا اليوم بلا تدفئة، بلا إضاءة، وبلا وسائل اتصال. شبكات الطاقة لم تتحمل الضغط، وأسلاك الكهرباء انهارت تحت وزن الجليد، ومحطات التوليد واجهت أعطالاً متتالية. داخل المنازل درجات الحرارة اقتربت من الصفر، والمواطنون اضطروا لاستخدام وسائل بدائية للتدفئة، ما أدى إلى حرائق وحالات اختناق في بعض المناطق. السلطات المحلية أعلنت حالة الطوارئ القصوى، وأصدرت تحذيرات غير مسبوقة تطالب السكان بعدم الخروج تحت أي ظرف، لكن الواقع كان أقسى من التعليمات. هناك من اضطر للخروج بحثاً عن الدواء أو الطعام أو النجدة ولم يعد. المطارات الأمريكية شلت تقريباً، آلاف الرحلات ألغيت، ومئات الطائرات بقيت متجمدة على المدرجات. حركة القطارات توقفت في عدة ولايات، وسلاسل الإمداد بدأت تتأثر، ما ينذر بأزمة أكبر إذا استمرت العاصفة على هذا النحو. خبراء الطقس أكدوا أن 30 يناير هو ذروة العاصفة، حيث تلاقت 3 عوامل خطيرة في وقت واحد: برودة قطبية شديدة، رياح عاتية، وتساقط ثلجي كثيف، ما جعل هذا اليوم الأخطر منذ بداية الكارثة. التحذيرات تشير إلى أن أي خطأ في هذا التوقيت قد يكون قاتلاً، وأن النجاة تتطلب التزاماً صارماً بالبقاء في أماكن آمنة. في المدن الكبرى المشهد يبدو سينمائياً مرعباً، ناطحات السحاب مغطاة بالجليد، الشوارع خالية إلا من سيارات مهجورة، وأصوات الرياح تصنع صريراً مخيفاً بين المباني. أما في المناطق الريفية فالعزلة مضاعفة، والبرد أشد والنجدة أبطأ. الولايات المتحدة بكل ما تملكه من إمكانيات تقف اليوم أمام اختبار قاس أمام قوة الطبيعة. عاصفة واحدة نجحت في شل الحركة، كسر الروتين، وتعليق الحياة مؤقتاً.
السؤال الآن ليس ماذا حدث، بل إلى متى سيستمر هذا الجحيم الأبيض، وكم عدد الضحايا الذين لم يكتشفوا بعد تحت الثلوج. ومع استمرار تساقط الثلوج وتحذيرات من موجات تجمد إضافية خلال الساعات القادمة، يبقى يوم 30 يناير علامة فارقة، يوماً سيذكر باعتباره اليوم الأصعب، الأبرد والأكثر رعباً في هذه العاصفة الثلجية التي ضربت أمريكا بقسوة غير مسبوقة. مشاهدينا الأعزاء، نحن الآن على أعتاب واحدة من أكثر الفصول الجوية قسوة وعنفاً منذ سنوات، حيث تتصارع الرياح مع الثلوج والأمطار العاتية على مساحات شاسعة من العالم، من قلب الولايات المتحدة الأمريكية إلى أوروبا، مروراً بكندا، وصولاً إلى كل مدينة وبلدة تواجه موجة من الطقس المتطرف لم تعرفه منذ عقود. المشهد ليس مجرد منخفض جوي، بل سلسلة متلاحقة من الأحداث الطبيعية التي تقلب الحياة رأساً على عقب، تهدد البنية التحتية وتوقف حركة الاقتصاد، وتضع الملايين أمام اختبار صعب للصمود والتكيف مع قوة الطبيعة غير المسبوقة. في الولايات المتحدة، العاصفة الثلجية العملاقة فيرن مستمرة في مهاجمة المدن الكبرى، جالبة معها برداً قارساً يتجاوز كل المعايير المعروفة، حيث وصلت درجات الحرارة إلى مستويات متدنية غير مسبوقة في ظل رياح عاتية تشبه العواصف القطبية التي تبتلع كل ما في طريقها. الثلوج تراكمت على الطرق السريعة والمنازل، أعمدة الكهرباء تنهار تحت ثقل الجليد، ومئات الآلاف يعيشون انقطاع التيار، بينما فرق الطوارئ تواجه صعوبة بالغة في الوصول إليهم بسبب انغلاق الطرق وانعدام الرؤية. وفي قلب هذه العاصفة فقدت عشرات الأرواح بسبب حوادث السير وانخفاض حرارة الجسم، وما زالت عمليات الإنقاذ مستمرة وسط ظروف قاسية للغاية. أما في أوروبا فالمشهد لم يكن أقل رعباً، بل ربما كان أكثر تعقيداً. فيضانات عملاقة اجتاحت المدن والبلدات في غرب وجنوب القارة، مدن كاملة غارقة في المياه، شوارع أصبحت أنهاراً من الأوحال، ومنازل غمرتها السيول حتى الطابق الأرضي، والطرق الرئيسية تعطلت بالكامل. السلطات الأوروبية اضطرت لإجلاء آلاف السكان، وفرق الإنقاذ تعمل على مدار الساعة تحاول الوصول إلى المناطق المنكوبة رغم الرياح العاتية والأمطار الغزيرة. الأمطار لم تتوقف، والجليد تراكم على الأسطح، ما أدى إلى انهيارات أرضية موضعية في المناطق الجبلية وأضرار جسيمة بالبنية التحتية. وبحسب التحليلات الرسمية، الدول الأكثر تضرراً شملت ألمانيا، فرنسا، إيطاليا، هولندا وبلجيكا، حيث انقطعت الكهرباء عن مناطق واسعة، وتعطلت شبكات النقل، وتوقف النشاط الاقتصادي تقريباً.